كعبر ال donuts بالشوكولاتة، طريقة سهلة بعجينة خفيفة كيف الريشة، ياسر بنينة باش تحبوها برشا مع قهوة العشية. نودكم ولا نشهيكم، خليكم تتبعوا الفيديو باش تعرفوا كيفاش حضرتهم. صبيت 200 مليلتر حليب يكون دافي، مغرفتين سكر، مغرفة صغيرة ونص خميرة خبز، ونزيدو عظمتين، 500 جرام فرينة، شوية ملح، والفانيليا ما تنسوهاش. نحطوهم يتعجنوا مع بعضهم، تنجموا تعجنوهم بيديكم. في الاخر باش نزيدوا مغرفة زبدة تكون طرية ونتحصلوا على عجينة ما تلصقش ورطبة. نخلوها ترتاح ساعة من زمان في بلاصة دافية. نرشوا ال plan de travail نتاعنا بشوية فرينه، ولا تنجموا تحلوها على ال papier cuisson. نحلوها ونشكلوها على شكل مستطيل ونقصوا طروف صغار ونبدو نشكلوا فيها على شكل كعابر. وزنت الكعبوره 18 جرام، كل ما تجي صغيرة كل ما تجي خير. من بعد ما نكعبروهم الكل نخلوهم يرتاحوا مرة أخرى ربع ساعة. في الوقت هذاك نحضروا السكر اللي باش نغلفوا به الكعيبات. حطيت سكر بني، تنجموا تحطوا سكر أبيض مع القرفة إذا تحبوا. بعد ما ارتاحوا ربع ساعة باش نطيبوهم في زيت على نار متوسطة لين يطيبوا يحمروا. خرجوهم directement نحطوهم في السكر اللي حضرناه، نغلفوهم بالكدا. هذه recette نا، ان شاء الله عجبتكم وصحة وبالشفاء.